صحراوي. صحراوي صحراوي صحراوي. حكيم حكيم. واليوم نهار كبير، عودة للفريق. ميسي عاود ولا الفريق تاعي، وان شاء الله ان شاء الله نربحوا اليوم، ان شاء الله نربحوا. و la prochaine personne اللي تعاود تولي الفريق تاعنا هي احمد، ومن بعد خلاص التشكيلة تاعنا تكون bien parce qu'on change pas une équipe qui gagne. وشافوا بلي بلا بيا ما يربحوا. غادي يوليو.